ديال انا كنت حاضر في اشغال ديال دوره سابقه ديال المجلس الجماعي اثناء تسلمنا ديال تسلم الجماعة اللي سلمتوها بمحضر رسمي وبموضوع اتفاقية ملاعب القرب. لانكم خاصكم تبحثوا في الموضوع السي صالح، لان كاينه بعض الجمعيات الرياضية اللي كتشتغل في الموضوع، كتعتبر بان الملاعب الرياضية ملكا لها، وعندها اتفاقيات شراكة مع جهات، مع وزارة مندوبيه الشبيبة والرياضيه سابقا، عندهم اتفاقيات شراكة معاهم موقعين من طرف المندوب السابق. ملي كنجوهم كنقول راه بغينا ندخلهم في اطار ديال التاهيل، وكيستغلوهم حاليا وكيقول لك بان عندهم، انا عارف، انا على علم بان المبادرة اللي بناتهم والمبادرة اللي عندها الملكية ديالهم والمبادرة اللي عندها حق التفويت، فبالتالي انتم فوتوهم بطريقة قانونية وطريقه سليمة. ولكن راه كاينه جمعيات رياضية اللي كتستغل هذوك الملاعب، عطاهم لهم هذاك باي وجه، ما عنده اي حق باش يمنحهم، فبالتالي راه منحهم. والمديريه الجهوية راه الا رجعوا ال passation ديالهم، مديرية التكوين المهني، التكوين، مديرية ديال السيد المدير ديال الاكاديمية، راه غادي يلقاهم عندهم، الا لقاهم في الاتفاقيات، الا ما لقاهم نجيبوهم له. راه الجمعيات كاينين بعض الجمعيات، لا سيما هذو الملاعب اللي كاينين في المنتزه، المنتزه راهم كانوا ايضا موضوع اتفاقية اللي سلمتوهم وفوتوهم الجماعة، ولكن راه كاينين جمعيات اللي كتشتغل وكتستغل اتفاقيات شراكة على اساس انها عقدتها مع المدير الجهوي للشباب انذاك بانهم يعطاهم حق الاستغلال. هذا من جهة منه من طرف الولاية ديال الداخلة وادي الذهب. تعرف في الفترة ديال 2015 منين تم يعني توزيع مجموعة من الممتلكات المجلس الاقليمي، عندنا نحن في محضر رسمي بانه مسلم للمجلس الاقليمي لوادي الذهب، والقاعدة دائما يعني كينشط فيه المجلس الاقليمي، هو اللي كان عاطي لهذيك الجمعية ديال جمعية السيكيسات اللي كدير فيه هذاك الدوري الرمضاني. هذاك الجمعية نفس الغلط اللي وقع كما قلت قبيلة السيد المدير القسم الاقتصادي، رئيس القسم الاقتصادي والاجتماعي على مستوى ولاية الداخلة وادي الذهب، بان كان هناك واحد المندوب ديال الشبيبة والرياضة انذاك، وتعطاه لكم انتم على اساس انه سلموا لكم في اطار هذاك ال passation اللي درتوا معاه على اساس انه ملك للشبيبه والرياضة. انا سبق لي وان تكلمت معك السيد المدير وقلت لك بانك اذا كان عندكم احراج فيه جيب محضر نسنوه معك من جديد على اساس ان هذه المنشاة الرياضية هي ملك المجلس الاقليمي، احنا رانا ما متنازلين عنه، هذاك ملك المجلس الاقليمي وعندنا فيه محضر رسمي وعندنا فيه حتى تصور السيد المدير، عندنا في حتى تصور مستقبلا رانا داخلينه في اطار برنامج تنمية الاقليم. انتم ذكرت اذا كان الاشكال القانوني هو اللي عندكم عائق، نحن ما عندنا حتى شيء اشكال، لان من فاتحين محضر جيبوه نسنوه من غدا بانه اذا كانت انت جاي انت غتعامل مع الارشيف اللي عندك، جبرته في ال passation بانه منين تم الادماج ديال وزارة الشبيبة والرياضة مع وزارة التربية، تم يعني جبرته في ال passation، حنا سيدي غنعفوك منه، جيب هذا ونسنو محضر على اساس انه نظرا، ونعطوك هذاك نسخه من هذاك المحضر اللي عندنا ديرها فيه على اساس انه نظرا لكذا وكذا سيسلم وسيفوت هذا الملعب المجلس الاقليمي. احنا ما عندنا حتى شي مانع السيد الرئيس في هذا الاطار.